بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحيها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جليها والليل إذا قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذب ثمود بطغواها إذ انبعث أشقيها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقيها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم بذنبهم فسويها ولا يخاف عقبيها صدق الله العظيم. ما شاء الله Kali saya bisa namai jamaah, cuma ini